الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، شكر الله جل جلاله فرشنش حمد وثناء تعالى بشكر قريب الله سبحانه وتعالى على إسلام المكهدي الدية إسلام قبول قريب الله ولي التوفيق دي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تعالى الذي على هداية دعنا ودو هداية التوفيق نديتو على هداية الخاصة لنا وكام لقد الله تعالى بشيش شكر بري الله سبحانه وتعالى زين على إسلام بك هداية دي إسلام بزيري إسلام روري زنديوري إسلام مجيء مريب الله مسلمان الفاتح حشد الله تعالى توفيق دوكم الجنة أربعة آخرين بالله الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أربعة ونرى مؤمن بيان بنات بيقول الإسلام والسلام اليوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله الله سبحانه وتعالى مساء الخير أجر حزنا بارو بالله بالحمد لله توفيق له. محترم برادر الإسلام شمال التوحيد أنا نرى الخدمة المجيد الجواب توحيد الدرس للرشيد زي توحيد الدرس عرفوني رزاق منهج التوحيد المستوى الثالث الدون قضاه يرزيون يراك الدرس المجيد كفر الخطأ إلى نعوذ بالله من الكفر وأهله. الله تعالى كافرات دي كفر التنارة الدروركو تولي كفر الدبقرة أكبر خيرا دي كفر أكبر إلى خطأ خير فاسكسين خير ختم قريدي أذي خير ده كفر الأصغر دبانك شور كفر أسه. النوع الثاني ديتيا فرقات أن الله تولي إلى خطأ خير. القسم الثاني دبانك التعريف كفر أصغر لا يخرج من الملة. إذا كفر اللفظ شريعة أدلة المجيء قرآن حديث ما يشيء لكن إذا مفهوم كفر أكبر بالله زي كفر أكبر بزيها الجيلة كفر يخرج من الملة. كفر أكبر بالله ما مش ملة الإسلام تم خارج زوي. إذا لا يخرج من الملة إذا كفر إذا أصغر دي شبه إذا ملة تم خارج مغرب تولي وهو الذنوب التي وردت بالتسميتها في الكتاب والسنة كفرا دليل أن لله هنا أن لله فاب زي هنا باب كتاب السنة يعني قرآن حديث ما نعم رأيك كفر غيره وهي لا تصل إلى حد الكفر الأكبر. إن أن لله حمقر زين الكفر الأكبر زي الكفر الأكبر أسي الدور النورية كفر أكبر خلال دقي دين التنخارج زاغر يبرر والليل مخلطة يبو يبين لله مثل كفر النعمة مثال التوروري ودهان خطي كفر النعمة ذكر قريب يا الله سبحانه وتعالى زي نعمتك البيت نعمتك الطهور إن بيبيت كفر النعمة قرآن شيء ما يشاء. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت. يوم يجي لفظك كفرت الشيء أي لفظك كفر معاني خارج دينتون خارج يودين لنا تقول إذا ومثال الذي أربع هذا الشيء من الشيء النبي الكريم صلى الله عليه وسلم هذا الشيء من فرما يجي قتال المسلم إن الله
মুসলমানদের যুদ্ধ করন লড়াই করন ইয়ান সম্বন্ধে কি হয় সিবাবুল মুসলিমি ফুসুকুন ওয়া কিতালুহু কুফরুন মুসলিমের জনারে গালিগুদ করন গালাগালি করন ইয়ান ফাসিকি ইবা লইরে লড়াই করন কুফরি তৈরি কুফরি বা মিল্লাতুন খারিজ হতে এন্ডিলা কুফর ন وقوله على النبي صلى الله عليه وسلم حديث شريف فرمائے لا ترجعوا بعدي كفارا سيو تمہارا ہر بعد عارف اور کافر جب سيو يضرب بعضكم رقاب بعض تمہارا زنا زنا خڑا کھڑی ہوگا توله خڑا کھڑی ان کفر ہوئی কিন্তু কুফর বা দিনত নিয়ে যাবে যে মুরতাদ দেইলা কুফর না ان العرب مثال كراسه ادبتون مثل الحلف بغير الله الشيء غير الله غير حلف غير الله النبي حسوا من حلف بغير الله فقد كفر او اشرك ذلك غير الله غير حلف غير মানুষ ভাই কুফরি করছে এবারে শিরিক করছে হলে শিরক আসগর কুফর হলিও কুফর আসগর জিবাই মিল্লাতুল খারিজ নগরে فقد جعل الله مرتكب الكبير مؤمنا ان الله كبير گناہ گریارے اللہ سبحانہ وتعالی ایماندار دیا نبیک لدی یا نبو یا گجے کھڑا ہوئیے قرآن شریف آیتونو یا ایها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى فلم يخرج القاتل اڑے قاتل رے آمن خیرے تویلے تیتے قاتل قتل الخندریر إدار إيمان الدائرة إيمان الدائرة لنا فلا وجعله بلك الله شريك من عندك أخذ لولي القصاص ذلك زمان الشرع خطر بيقول إدار وارثة سده ولي بدل رويا إدار الله تعالى كهية فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان تولي بره أخيه بيهوي تبعث إليه با كير باي دينار باي أنا ما فدر باي نو يبقى دينار باي تولي دينار تون خارج نو يدي يان هذا وإن طائفتان أبوك القرآن شيء آية من الله تعالى فرما وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله إن خطبت الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة يسور المجد تولي مؤمن إن الله خمك الوجه تولي الليل دينة خادمة إترى الزنيا الزنير بيس الإسلام ينتقل أخطأ خانون بعد تولي كفر أكبر كفر أصغر ليري كي فرق أسد فرتك كي ينكنا بري وين بري درس بختم بريديون إن الكفر الأكبر يعني مزيفر إن شاء الله تعالى كفر أكبر خلينا يخرج من الملة ويحبط الأعمال إنا لله بول مصيبة ذلك كفر أكبر غريبه إتى ملة الإسلام خارج زبون إتى زد الدين بلغ مكان بجيل بياكلون باطل بربط زبون والكفر الأصغر لا يخرج من الملة كفر أصغر كبيرة هنا بتره كنتم ملة خارج غريبه ولا يحبط الأعمال إتى زدين كيا خامكل بجيل إن باطل بربط نويبه ولكن ينقصها بحسبه ويعرض حساسها بهذه الوعيد إتى كفر أصغر بالله إذا ديان بجي يانرغنا يعني باطل بده لكن بيا كتر خام عمل باطل نويبو كنتو تزنكين غوري كفر أصغر غوري إتى النصر إتى وعيد المنتو عذاب المنتو الله الدر المنتو الله يدرين خير الدر لغا دونمبر يدفرق إن الكفر الأكبر يخلد صاحبه في النار ذلك الكفر أكبر مجي توبة نغرير مجي إتتولى آخرة مجي مخلد أبو جهل الفاتي فرعون الفاتي قالوا النمرود الفاتي مخلد في النار والكفر الأصغر إذا دخل صاحبه النار وإنه لا يخلد فيها كفر أصغر ورية إذا رضي الله تعالى زيان بجيان الساستي سازا دولي دوليان لوير تابنا لغلايبو لا يخلد في النار إتزهم مجي مخلد نويبو وقد يتوب الله على صاحبه فلا يدخله النار أصلا أتغري الله تعالى قيامة الدين تابتو أن خماسدين لويري كفر أصغر وجل مقبول الدين زوزهم مجي نديري تاري جنة المجي غلا ديو فاري
إن نمبر الفرق إن الكفر الأكبر يبيح المال والدم والمال زتران كي كفر أكبر غريبو يترال جانب دين مال مسلمان الله بلير حلال جبوي الخطر الله النبي كريم صلى الله عليه وسلم جنگا بدر آگے کافر شامت نيدي يترال مال خالد والله بلير الله النبي گيندے کہ الله يترال مال خالد يترال مال خيبر حلال دے يندخل والكفر الأصغر لا يبيح الدم والمال إلا كفر الأصغر بالله يترى الجنة الدم الحلال نو يترى غير زبدو كرنا ذا يترى المعلوم كل خليل حلال بنانا ذا سينمر الفرق إن الكفر الأكبر يوجب العداوة الخالصة بين صاحبه وبين المؤمنين ذلك الكفر أكبر غريبه يتم يريد خنا مؤمن تعلق أغناويت خنا رشتداري أن الله بانغلا مجا عفن خو أتيو خو أن الله تاكيد إترني زيانني محبت ركابوري يعني راكينا بريبو بلكي كفر أكبر برديان غير دشمنو فلا يجوز للمؤمن محبته وموالاته خطر إن كفر أكبر بردي ترى غير مؤمن أكل محبت أدم ديانا راكيبو ولو كان أقرب قريب যদি ইহিবা কুফর আকবর বলে আকরব করিম দিগব হাসর বাফো মাও বাইও বনো ফুয়াও জিও গো ইলেরে আদম মুহাব্বত নাদাকে أما الكفر الأصغر لمن الكفر الأصغر فإنه لا يمنع الموالاة مطلقا فليه ترى غير التعلق كنا مطلق معناه ولكن جزئية بل صاحبه يجب ويوالى بقدر ما فيه من الإيمان تولي تعربوتر كفر أصغر ريال بوتر زدور إيمان سے هدور محبت ركزيبو أو زدوني كي كفر أصغر بجي بنان خان بجي يان ليري هدور ما يتعلم ليري تعلم سيرا ركزيبو تولي على محبت دلنا ليري مطلقا معناه كسو دلنا ليري كلا سے الدور تقريبا أنا خدمة النجي كفر أصغر ليري خطأ خيلة الكفر أصغر كفر أكبر ليري ما زكي فرق زدي إنه خيلة الله سبحانه وتعالى زي خانك رقبر كفر يسي أكبر أصغر إنه الله تعالى تمام مسلمان كرر الله يدركه كفر تنا الله حفظ له كفر بريا ترى خطر مجي ترى دور مجي تكوريبو توبة بريا نويبر أبطون توبة نبريا أبطون فاقيره فاقيره الله تم مفليره إن الله يا آخرة زعل الله قبر مجي إيمان ليره قولي والله الله تعالى بيكون توحيده الدور مجي ختم برديهم بدل يوم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.